ماما يا عمري شو عم تعمل هون؟ تعال انا بشغل الواحد. تعال يا أمشي أنا يا أمشي حمودي. لك يا عمري وينه أخوك؟ وينه أخوك يا روحي؟ لك حمودي يا عمري يا حمودي. يا الله وينه الولاد؟ يا الله وينه أخوك؟ انزل شوي. بس مسكر يا الله وينه؟ حمودي يا الله وين الولد وينه؟ الو يا عمري لك الولد معك ما عم لاقيه بالبيت كله. لا ما معي. شو معي؟ انا رحت على الشغل قلت لك ولد البيت. لك ما عم لاقيه بالبيت كله. قوم تعال بسرعه بسرعه تعال. شو؟ لك شو بسرعه؟ جاي يلا جاي. لك حمودي لك حمودي يا الله وين الولد؟ يا الله دخيلك. شو صار معك؟ ما بعرف ما لقيتيه؟ لا لا ما في الولد ابدا. كنت جبتني كنت ما كيف هيك كان ما مفتوح شيء؟ لا لا والله مسكر. لك فتلت الشارع كله ما لقيته. وينه؟ طلعت على البلكون دورت بكل بيتنا. تلاقيهم بديت حاله. حمودي يا الله وين الولد؟ حمودي لك كان اخوه هون. لك لك تعال عمال بسرعه. لك الولد لك هاتي هاتي لهون. هاتي حمودي. يلا مشفى.